نجد مكتوبا عندنا في التوراة أن الله يجعل السماوات على إصبع والأراضين على إصبع والماء والثرى على إصبع والشجر على إصبع وسائر الخلائق على إصبع، ثم يهزهن ويقول أنا الملك. فضحك النبي حتى بدت نواجذه تصديقا منه لقول الحبر، وقرأ قول الله جل وعلا: وما قدر الله حق قدره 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 والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. فتعالى الله الملك الحق، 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 الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. الله اسم لصاحبه كل جلال، اسم لصاحبه كل جمال، اسم لصاحبه كل كمال. الله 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 هو الاسم الذي ما تعلق به مظلوم إلا نصره وآواه. يا ترى كم رفعت إليه من دعوات المظلومين، يا ترى كم رفعت إليه من دعوات المقهورين، فرفعها فوق الغمام وقال لها: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. لما انتهت دولة البرامكة كما ذكرت وسجن خالد بن برمك مع ولده في زنزانة واحدة، فبكى ولده وقال: يا أبتي، من العز والملك والجاه والسلطان إلى السجن والقيد في زنزانة واحدة. فقال له والده: يا بني، إنها دعوة مظلوم سرت إلى الله بليل غفلنا عنها ولم يغفل عنها الله، غفلنا عنها ولم يغفل عنها الله. هو الاسم